دايرين يبثوا اليأس والحزن في الشعب السوداني. ماتوا وبيجوا هم ذاتهم والعملاء السياسيين بتاعينهم يتكلموا بلساننا. الله، 200 شهيد ماتوا، ذنبهم شنو؟ يا الله، يا خسارة. يا جماعة، من أحكام الجهاد في سبيل الله قوله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. ده ما كلام البرهان يا شيخنا، ده ما كلامي أنا، ده كلام رب العزة. قال أنت الأعلى، لا تهن. إظهار الحزن لا يجوز. عشان كده نحن بنستشهد وأمهاتنا بزغرتوا لنا. زغاريدنا دي شرعية، ده الشرع بيقول كده. ما في حزن، ما في حزن. والحرب دي فيها الموت وفيها الكر وفيها الفر وفيها الخسارة، وهي قدر كتب عليكم القتال، ما جبناه نحن، الله كتبه. نقابله ولا نهرب منه؟ تقابله بس. هزيمة هذا الهدف نحن ما بنيأس، ما بنحزن، ما بنتوقف. بنقول للعدو المتمرد ولأعوانه: تدخلوا ود النورة، تدخلوا أبو نافورة، تدخلوا سنغافورة، نحن كلمتنا واحدة، جيش واحد شعب واحد، جيش واحد شعب واحد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.